خوتي السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل bien، كامل بخير. كالعادة toujours رحبوا بكم في le Grand Top Shop، حي عبودي، 13 ميفري، سوق الفلاح. Bon، بلا ما نطول عليكم الحديث، لا ما نطول الهضره، ندخلوا direct في شغل في المفيد في السلعة تاع اليوم. جبنا لكم ال rayon vaisselle. امين، نوري لهم صاحبي شوية سلعه. خالتي، rayon vaisselle اليوم جبنا لكم سلعه شابه ب prix vraiment raisonnable. نبداو لكم الحاجة الاولى اللي هما خالتي هذو من les assiettes تاع البيتزا، وعندنا ال plat الكبير هذا كاع كيما هذا الموديل دار 198000، هذوما complet 198000 هكا خالتي. هذوما تاع بيتزا complet 198000 ب les couleurs، les motifs. عندنا الموديل هذايا تاع les plats خالتي، les plats طاطا ولا عفسه هكايا ثاني، طباسه هكايا، وال plat الكبير كاع دار 200 210 210 000. ها ال plat الكبير كاع. نروحو ثاني في اللوفا شغل اللي جاي هابط بزاف خالتي. عندنا ها الطبسي تاعو كيف يجي داير، وال plat كبير كاع كيما هذا تاع طعام ولا تاع ريشتا par exemple. هذا الموديل دار 186 186، voilà خالتي 186 الف. روحوا دوكا خالتي لطاجين transparent، طاجين transparent هاوليكم دار 34000. هذا دير فيه المكسرات، شوية كاوكاو، شوية لوز، شوية جوز. عندنا في ال transparent خالتي، وعندنا اللي حاب les couleurs، عندنا في ال blanc هكا هاهو، ولا في ال noir كيما هذا ال blanc وال noir بين زوج داروا 39000 خاطي. نروحوا شوية لل service هذا تاع الكيسان اللي فيه trois couleurs. عندنا في ال blanc تاعو، وعندنا في ال bleu تاعو، وعندنا في ال noir تاعو. الكاس هذا يجي verre à pied، service complet هكا كيما راهو ستة، يدير 228000، 228000، 228000 خالتي. نروحوا لل service الكبير كاع اللي راهو في الفيديو هنا اليوم، فيه 50 pièces، 50 كيما راكم تشوفوا هنا les modèles هذوما كاع، وزيد لهم كيسان تاع قهوة وكيسان تاع حليب، وزيد لهم l'ovale هذايا وال saladier خاوتي complet. هذا ال service كاع ب 50 pièces، فيه تاع شربه، تاع شلاضه، saladier كبير كاع، دار prix raisonnable رخيص كاع. واش كاين؟ 758000. نروحوا دوكا للتباسه خالتي تاع الكيسان اللي يحطوا فيهم قهوة حليب، داروا 6 six pièces 57000. هاو six pièces في ال noir خالتي، la couleur noire، six pièces 57000 خالتي. ندخلوا للسكريات دوكا. السكريات عندنا هكا في ال carré، كاين في ال noir وكاين على ال blanc. سكريات blanc حاجة شابه هاي ليك، دارت في ال carré في ال blanc carré 29000. عندنا الكحله toujours في ال modèle carré دارت 32000، 32000. روحوا دوكا خالتي ال ovale المدور هاهي في ال blanc دارت 28000، في الكحله دارت 32000 voilà. روحوا دوكا خالتي شوية للطيسان هذوما. عندنا هكايا في ال blanc في ال carré دارت 98000. وعندنا هذايا في الكحل في ال carré دار 95000 خالتي. المدور في الكحل كيف كيف 95000. وعندنا المدور في ال blanc دار 89000. ها خالتي نوريو لكم الموديل من الداخل، حاجة شابه finition، سلعه جديدة nouvel arrivage، باش نقولها عاودها ونقولها بلي السلعة هذه nouvel arrivage. روحوا الكيسان تاع قهوة خالتي 9000، 9000 في ال carré. عندنا في المدور 8000، 8000، 7000 في المدور تاع ال blanc la couleur blanc، وفي ال carré تاعها 8000، 8000. خالتي عندنا هذوما ثاني كيسان carré تاع قهوة حليب داروا 15000 في ال carré في la couleur blanc داروا 13500، 13 ونص. في المدور في la couleur noire داروا 13000 خالتي، 13000. وعندنا المدور في ال blanc داروا 11000، 11000. Nouvel arrivage، حاجة شابه، سلعه جديدة، nouvel arrivage ب prix vrai رخيص. نروحوا les sous-tasses خاوتي، هاهم عندنا في المدور تاع la couleur noire 76000. عندنا هكا في ال carré خاوتي، ال carré تاع la couleur blanc 68000. عندنا في ال carré تاع la couleur noire 82. وعندنا ال ovale عفوا المدور تاع la couleur blanc 64000. وتحبوا خاوتي كاين même هذوما les sous-tasses صغار كاع complet. عندنا ثاني في ال carré وفي في المدور ثاني، ها ثانيكس هذوما الصغار كاع. L'équipe خاوتنا les abonnés تاعنا، كملنا la vidéo تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم السلعة، وان شاء الله نكونوا طالعين فيكم في les prix بزاف بزاف، parce que سلعه جديدة بسومه رخيصة. ما نقول لكم ارواحوا زورونا في le Grand Top Shop، حي عبودي 13 بليده سوق الفلاح. سلعه في rayon vaisselle راهي جات وراهي بقوه، ارواحوا زورونا برك خاوتي. تهلاو في رواحتكم، la prochaine vidéo، السلام عليكم.